السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير او مساء الخير على حسب ما بتشوفوا الفيديو، عشان محدش يزعل مننا. كل مرة بتقولي صباح الخير يا نهى، كل مرة صباح الخير. انا ببدأ معاكم يومي من الصبح، فعشان كده بحب اصبح عليكم. المهم، يوم جديد وفيديو جديد وطاقة ونشاط وحماس وروتين جديد واكلة جديدة مع بعض. بس الاول كده نسمي الله ونقول بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله، وكمان نصلي على رسولنا الكريم ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. ويلا بينا ندخل على الفيديو بتاعنا. الفيديو بتاعنا النهارده عبارة عن وقفة في المطبخ، يعني هنعمل مع بعض النهارده حاجات قد كده. هنعمل مع بعض النهارده صلصة، وهنعمل كمان مع بعض النهارده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد هنعمل شاورما، وهنعمل شاورما من بواقي الفراخ المسلوقه اللي عندنا في التلاجة، وهنعمل كمان كبد وقوانص، وهنعمل عصير مانجا. يعني هنعمل حاجات كتير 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 في قلب الفيديو النهارده. بس اتمنى لو اول مره تشوفي قناتي، اتمنى ان انت تشتركي معانا في عيلتنا، تكمل بيكي فرحتنا. وما تنسيش تفعلي زر الجرس يوصلك اشعار بكل فيديو جديد احنا بننزله مع بعض. وكمان اتمنى ان انت تحطي لي اللايك، تدعميني باللايك، وكمان شير للفيديو لكل اصحابك بقى، وتمنشني لهم كده على قناتنا. ويلا بينا نخش على الفيديو عشان ما تقولوش عليا رغايه رغايه رغايه. اول حاجه كده ابتديت بيها، حبيت ان انا افضي الرخامه من حواليا كده، وقلت اتخلص من الطماطم اللي موجوده عندي في الاول كده، عشان طبعا الصلصه بتاخد وقت. فجبت بقى الطماطم بتاعتي، خدت الجامده اللي تنفع ان هي تتعمل بيها سلطه وكده، وان هي تتساب في التلاجة شويه. اما اللي هي الحمراء مستويه شويه، فانا هحطها، فانا هعملها صلصه اكمل بيها طبيخ الاسبوع. تمام كده يا عسل، تمام كده يا نهى. هنضرب بقى الطماطم بتاعتنا ونصفيها كويس جدا، علشان القشره بتاعتها ما تضايقناش لو بنيجي نعمل مكرونه او نيجي نعمل طبخه، ما يكونش فيها محتاجين فيها القشر بتاع الطماطم. انما لو هتعملي الطبخه في ساعتها كده، وهتحطي الطماطم بتاعتك على طول دايركت كده بيور على الطبخه بتاعتك، ممكن تستغني ان انت تصفي الطماطم لو هتعملي محشي، لو هتعملي محشي ممبار، ايا كان بقى الحاجه اللي الصلصه بتتدارى فيها، او قشر الصلصه بتاعك ممكن يتدارى فيها. تمام كده. انما هتعينيها في الفريزر او هتطبخيها، لازم تصفيها عشان تبقى ناعمه معاكي زي الحرير، وما يكونش فيها اي حاجه تبان معاكي في قلب الطبخه بتاعتك كده وتبوظ شكلها وتبوظ معناها. ضربنا الطماطم بتاعتنا، حطيناها على النار بمعلقه سكر ومعلقه ملح ومعلقه زيت كبيره، وعلينا النار عليها اول 10 دقايق، وبعد كده هدينا النار وهنسيب الصلصة بتاعتنا تتسبك براحتها. تتسبك هنشيلها في اكياس على طول وفي قلب الفريزر. هتكملي بيها الاسبوع زي كده في علبة تلاجة، بس بعد ما تبرد تماما في علبة تلاجة، وغطيها وحطيها على الرف في الرف الاولاني من التلاجة، واستخدمي منها يا ست الكل طول الاسبوع. اما هنا بقى كان عندنا شويه كبد وقوانص كده، نزلناهم تحت الحنفيه بتاعتنا، ومسكناهم غسلناهم غسله محترمه، وبعد كده نقعناهم بحبه ملح وليمون، وسبناهم يتنقعوا لحد ما اجهز الشاورما بتاعتي. عندي بقى كده نص كيلو من الشاورما، او بمعنى اصح البانيه، كنت ناسياه في قلب الفريزر. فلقيته كده وانا بغسل الفريزر بقى كده، وبشوف ايه عندي وايه اللي مش عندي، فلقيت النص كيلو اللي موجود عندي ده. رحت مطلعه بقى، قلت ما اتبله واعمله شاورما النهارده مع الكبد والقوانص. بس مش ديت اكلتنا النهارده، هنشوف المفاجاه وهنشوف هنعمل ايه مع بعض دلوقتي. وفي الاخر ولادي هيتصدموا وجوزي بعد الفيديو ده، يعني هما كل اللي هيحصل بعد كده كانوا مفكرينها ان هي الشاورما دي، عشان كانوا شايفينها من الصبح. تمام كده. قطعنا الشاورما بتاعتنا وغسلناها غسله كويسه، وبعد كده طبعا انا قبل ما اشيل اي حاجه في الفريزر بنقعها وبغسلها وبحطها في قلب الفريزر. فبطلعها اديها شطفه واقطعها واتبلها بقى على طول، على اساس انا هتبلها دلوقتي على اساس ان انا كنت هستخدمها. تمام كده. ما عنديش زبادي اجري انزل على الدكان، لا لا لا، مفيش حاجه تقف قدامي. رحت جايبه بقيه شويه اللبن اللي فاضلين عندي في قلب الازازه، رحت واخده نصهم وهسيب نصهم هنعمل بيها النهارده بقيه اكلتنا. حطينا على اللبن بتاعنا ايه يا نهى، حطينا كيس شاورما سوري من اللي هو الكنور ماجي، اي نوع انت بتحبيه او بترتاحي له، اي نوع، ده اللي لقيته موجود عندي استخدمته. قلبته كويس ونزلت بيه على الشاورما بتاعتي عليه، وحطيته كده في قلب التلاجة
علشان خاطر اللي انا استخدمه. تمام كده، تمام كده. همسك بقى القطاعه بتاعتي والسكينه والطبق، هديهم شطفه كويسه كده، مش هقعد اجيب من المطبخ مواعين واسيب دول يكركبوا عليا. يلا بقى بسرعه بسرعه كده يا نهى، اغسليهم كده وهاتيهم يلا ونقف نقطع مع بعض الكبد والقوانص. طبعا القوانص بتاخد وقت عن الكبد على ما تستوي. تمام كده. فهقطع القوانص الاول وبعد كده هروح اشوحها وبعد كده ابقى ارجع اقطع الكبد بتاعتي. طبعا القوانص مع الكلاوي او اللي هي اللي بيقولوا عليها كوز الفرخه، عارفينه؟ اه، اللي انا ماسكاه دلوقتي ده، انا مش بنضفه ولا اي حاجه، انا كنت عيناهم متنضفين، بس انا مشكلتي ان انا مش بحب تنتوف الدهن كده على القوانص ولا الكبد. دي مشكلتي، لو لقيت تنتوف الدهن كده بشيلها، حتى انا منضفاه بس ممكن مش عارفة انا كده لوحدي ولا كلنا كده ولا ايه. انا عندي حماتي بتحب فيها سنة الدهن شوية، بتقولك بتديها طعم. انا بالنسبة لي مش بعرف اكلها كده، اشيل منها الدهن خالص عشان اعرف اكلها. تمام كده. قطعت القوانص بتاعتي، اديت لها شطفه، سبتها تتصفى في المصفى، جبت الطاسه بتاعتي وحطيت فيها معلقه سمنه ومعلقه زيت، معلقه سمنه على معلقه زيت. هقدح بقى السمنه والزيت كويس كده، وبعد كده هروح اجيب القوانص بتاعتي وانزلها بقى كده تاخد صدمه، ونقلبها مع بعض ونشوحها ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. تمام كده، تمام كده. يلا بقى، لو وصلت معايا لحد هنا في الفيديو حطي لي لايك واعملي لي شير للفيديو، وكمان لو اول مره تشوفي قناتي وعجبتك اتمنى ان انت تشتركي معانا في عيلتنا وتفعلي زر الجرس يوصلك اشعار بكل فيديو جديد احنا بننزله مع بعض. يلا يلا بسرعه يا نهى، ما تاخدناش في دوكه، وقولي لنا انت حطيتي توابل ايه. حطيت فلفل اسود، حطيت حبهان، حطيت شطه، حطيت بابريكا، وهجيب الكبابة الصيني وانزل برشها من الكبابة الصيني. مش عندك كبابة صيني انزلي برشة من اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، جوز الطيب. تمام كده، تمام كده. ده بديل دي، يعني لما عنديش كبابة صيني عندي جوز الطيب. خلينا متفقين كده. هنا بقى المفاجأة، هنا المفاجأة، لقيت ورك وصدر عندي في قلب التلاجة. طيب يا نهى انتي هتعملي بيهم ايه؟ هعمل بيهم الشاورما، وهشيل الشاورما اللي انا تبلتها دي اعملها لهم في يوم تاني خالص. تمام كده. وهو يوم وقضيناه والحمد لله. والايام اللي احنا فيها دي عايزه كده، عايزه كل حاجه تدبري لها وتوفري لها، واللي موجود عندك في بيتك طلعيه واعمليه، وهتعمليه بالطريقه اللي انا هقولك عليها دي. هتطلع احلى شاورما او احلى فراخ فاهيتا انت كلتيها في حياتك. هبدا بقى ان انا اطلع اللحم من العظم كده واقطعه شرايح صغيره زي الشاورما بالظبط. وطبعا حطيت معلقه سمنه او اي ماده دهنيه انت بترتاحي فيها في الطاسه، وبعد كده نزلت عليها بالفراخ بتاعتي. طبعا انا ما كنتش مركزه ان الكاميرا بعيده، فالمهم ان احنا هنقرب الكاميرا دلوقتي ونشوف هنعمل ايه مع بعض دلوقتي. هفصص بقى، مش هخلي فيها حته لحميه تنتوفه قد كده، هعملها كلها زي ما انتم شايفين كده، واقطعها كلها على البلانشه بتاعتي كده واحطها. طبعا النار هاديه جدا عشان خاطر الفراخ مستويه، انا مش عايزه الفراخ تحمر، انا عايزاها بس تسخن عشان اقدر احط لها شويه الحاجات اللي انا هحطها لها، هغير طعمها من فراخ مسلوقه لشاورمه فراخ. تمام كده. ديرنا الكاميرا شويه علينا، وبعد كده علينا النار سنه، اسخن الفراخ. عما الفراخ تسخن هجيب طماطمايه كده اقطعها مكعبات صغيره على نفس البلانشه اهوت، تقطيعه صغيره خالص. ممكن تقطعها طماطم صغيره على ايديك عادي، مفيش بلانشه، مش يعني مفيش حاجه هتوقفك. طبعا انا مش بعرف استخدم البلانشه قد كده، بس لقيتها قدامي ويلا بينا نستخدمها وخلاص، وننزل بيها على الطماطم. الطماطم هتطري معايا اللحمه بتاعه الفراخ، هتديها طراوة وهتغير طعمها وهتغير من ريحتها وهتخلي الفراخ بتاعتي طرية. وهقولك كمان تحطي ايه لو الفراخ بتاعتك ناشفة قوي، ممكن تحطي لها معلقة شوربة او معلقتين مية واغليها. تمام كده. لو هي ناشفه قوي وانت محمراها قوي، انما انا فراخي كانت مسلوقه عشان طبعا الولاد كانوا تعبانين وكده ودول اللي اتفضلوا، يعني الفراخ عندي مش ناشفه او مش متحمره قوي. بعد كده نزلت بقى بالتوابل اللي احنا بنحبها بقى، كركم، بابريكا،
فلفل اسود، حبهان، كبابه صيني، اي حاجه انت بتحبيها انزلي بيها على الشاورما بتاعتنا. تمام كده يا حلوين، تمام كده. وهنا بقى جبت بقى معلقه مايونيز زي ما انت شايفه كده، هي دي سر طراوه الشاورما معايا. ولو كان عندي مستردة كنت كمان حطيت معلقه مستردة محترمه كده علشان كمان تديني تيست وتديني طعم. يبقى ايه اللي غير معايا طعم الفراخ يا نهى؟ او بقت فاهيتا فراخ بايه؟ بالمعلقتين المايونيز اللي انا نزلت بيهم على الفراخ. تمام كده. وكمان قطعت فلفل الوان، او هو كان عندي متقطع، وكمان هديله تشويحه كده. حسيت ان الموضوع لسه ناشف معايا ومش عايزه اكتر من المايونيز بتاعي، رحت جايبه كده ايه، ربع معلقه، اللهم صل على النبي، لبن، يعني ربع كوبايه لبن كده، ونزلت بيها على الفراخ بتاعتي، ورشه ملح ورشه فلفل بساط جدا جدا، عشان طبعا الفراخ بتاعتي ليها طعم. تمام كده يا حلوين. وطبعا المايونيز بيبقى ليه طعم وكده، فالموضوع مش مستاهل ان احنا نكتر من الملح ومن الفلفل. وهقلبهم تقلبتين والغطا بتاعي، وهدي النار واسيب الطماطم مع الفلفل ينزلوا ميتهم على على ربع كوبايه اللبن، ويغلوا لي مع الفراخ، هيغيروا لي الفراخ ويودوها في حته تانية. تمام كده. القوانص بتاعتي كانت استوت واتشوحت واحمرت، وقلبتها، وكمان كانت شبعت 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 على النار. رحت بعد كده بقى مفضيه مفرغه كده في النص مكان كده، ورحت حاطه الكبد بتاعتي، ورحت عصره عليها عصره الليمونه اللي بحبها على الكبده كل مره. طبعا كبده الفراخ انا بعملها معامله الكبده العاديه، بحطها في مصفى واحط عليها حبه خل واسيبها تتصفى لحد ما القوانص بتاعتي تستوي. وبعد كده بروح حطها زي ما انتوا شايفين كده، وهغطيها لحد ما تنزل ميتها مع القوانص بقى، وتبدا ان هي تستوي. خلاص دخلت معايا في مرحله السوا. هنزل بفلفل الوان وطماطمايه متقطعه مكعبات، مش عارفه ايه النهارده اليوم اللي متقطع النهارده ده، بس مش مهم. المهم ان احنا بقى نديهم تقليبتين كده ونطفي النار، وكان الله بالسر عليم. يلا بقى نشوف هناكل معاهم ايه. طبعا قطعنا طبق بطاطس محمره كده محترم، وغسلناه حطيناه في شويه ميه بليمونه بحبه خل بشويه ملح كده، وهنسيبهم على جنب. وبعد كده نجيب المكونات اللي معانا دي: كوبايه دقيق، كوبايه لبن، بيضه، معلقه سكر، معلقه ملح، معلقه خل، معلقتين زيت. هو ده مكونات الكريب بتاعنا النهارده. في ناس ما بتحطش بيض، وفي ناس ما بتحطش لبن وبتعمله بميه. انا علشان خاطر عايزه اعلي القيمه الغذائيه، لان ولادي اليومين دول ضاربين عن البيض وعن اللبن، فانا قلت يلا ايه، وطبعا كانوا واخدين دور تعب فظيع، فقلت يلا اعوضهم بقى واعمل لهم كريب يكون طعمه مغذي شويه. كوبايه لبن، كوبايه دقيق، بيضه، معلقتين زيت، معلقه خل، ذرة ملح، ذرة سكر، كده كل المكونات موجودة. هنضربهم ضربة حلوة قوي قوي في الخلاط، بحيث ان يكون القوام معايا ناعم. وهجيب المصفى بتاعتي واصفيه عشان لو في تكتلات ولا اي حاجة. وبعد كده هروح اريحه في التلاجة حوالي 10 دقايق، عم اجيب الطاسة بتاعتي واسخنها، وبعد كده ابدأ اشتغل على طول. هنا بقى عملت كمان كوباية دقيق، حسيت ان الموضوع هيبقى قليل شوية، علشان خاطر الكريب ده بالنسبة لنا انا والولاد يعني حادق وحلو. احنا هعمل معاكم الحادق اللي هو الشاورما، وبعد ما نفصل الكاميرا بقى كده بالليل بقى في الطراوه كده، انا والولاد في الطراوه ايه، في الساعه تحت البطانيه، هنروح عاملين لنا بقى ايه بالنوتيلا والموز وحاجه. كان اليوم ده كان شقلبان، مش عايزه اقول لكم كناش قادرين ناخد نفسنا. المهم بقى هنعمل كمان كوباية لبن وكوباية دقيق، وهنروح نضربهم في الخلاط، وبرضو هنصفيهم على بقية الخليط الاولاني اهو زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. اما الحاجة القوام بتاعك ما يكونش تقيل قوي ولا يكون خفيف قوي. تمام كده يا حلوة. هنسيبهم يريحوا بقى دقيقتين كده في قلب التلاجة، وبعد كده نروح نجيب بقى الطاسة بتاعتنا الحلوة. ما لقيتش طاسة اوسع من كده عندي، الطاسة الاوسع من كده عندي مش هعرف اتحكم فيها، تقيلة جدا على ايديا، فنقيت الطاسة دي. وفي نفس الوقت كانت معذباني الطاسة دي ليه يا نهى؟ علشان خاطر لها حواف عالية. لو عندك طاسة ملهاش حواف عالية بتكون احسن، ولو واسعة بتكون احسن، عشان كمان ينفرد معاكي، يكون كريبايه كبيرة كده محترمة. عايزاها صغننة اعمليها في طاسة صغننه، بس ايه، خلي برضو حرف المقلايه بتاعك ما يكونش عالي. المهم دي اللي كانت موجوده عندي
مش هغلب ولا اي حاجه، هشتغل فيها وامري الى الله. وهبدا بقى ايه، ان انا اصب الكريب بتاعي بدل ما هو كان في طبق هحطه في دورق كده او في شفشه، وبعد كده هبدا اشتغل بيه بحيث ان هو يبقى سهل معايا ان انا اصب وما اقعدش اعمل بقى بالكبشه وابوظ البوتاجاز ولا اي حاجه. بمسك الطاسه اهوت وبنزل حبه، طلعوا حبه صغننين مش اشكالي مش اشكالي يا نهى، كملي كملي، ايوه كده، مش هيفرق معانا، كملي، مفيش حاجه بتفرق معانا. انا حبيت اسيب الفيديو يكمل معاكم للاخر علشان الناس اللي مش بتعرف تتحكم في او في عمايل الكريب ما تقلقش، كل حاجه موجوده معانا في قلب الفيديو، حلو وحش ما كله موجود معانا في قلب الفيديو. ما تيأسيش وما تقوليش لا مش هعرف، لا جربي مره في التانية في التالتة، اديكي هتاخد على الحاجه هيطلع معاكي احلى من بتاع المحلات بكتير. المهم انا قطعت لكم حته بس عشان اوريكم ان هو طري وحلو. جبنا بقى صينيه وفردنا عليها الفوطه النظيفه، وبعد كده حطيناها، واللي هتطلع هحطها على الفوطه، وبعد كده هغطيهم لمده دقيقتين كده، وبعد كده هبدا اشتغل فيهم. هنا بقى كانت بتحمر مني علشان خاطر انا ما كنتش واخده بالي ان الطاسه جايه اليمه دي شويه، والحله بتاعه الصلصه جايه عليها، يعني انا ما خدتش بالي ان حله الصلصه جايه عليها. فحسيت ان المقلايه جنب وجنب اهو، شوفوا جنبه جنب وجنب، فما لاحظتش كده الا في الاخر. يعني مش عايزه اصدمكم اقول لكم لا انا ما حسيتش بيها الا في الاخر اهو. شايفين مره في مره بتطلع معاكي زي الفل، ما تنعيش هم اي حاجه. المهم ان انتي بتعملي حاجه نظيفه، حاجه مغذيه لاولادك، حاجه انتي حباها واولادك حابينها، وربنا يحسن ما بين ايديكم. و تعبت من الكلام، هسيبكم بقى تتفرجوا على طراوة الكريب بتاعنا وتقولوا لي رأيكم في الكومنتات. في نفس الطاسة مسحناها بمسحة مش انتي قلتي يا ستي هتسكتي شوية، بس لازم اقول لكم على اللي بيحصل كله مش هينفع. المهم بقى في نفس الطاسة سيبناها تبرد دقيقتين كده، وغطينا على الحاجة دقيقتين، ورحنا بقى شغلنا المقلة بتاعتنا وشغلنا على البطاطس جنبنا كده عشان كله يطلع مع كله كده، ونقضي الجدوى بتاعتنا وناكل بألف هنا وشفا. الطاسه زي ما هي سبتها بس تبرد عشان اعرف اتحكم في الكريبايه اول ما انزل بيها على الطاسه. حطيتها اهو، طبقتها اتنين زي المنديل، وطبقتها اتنين، وبعدين حطيت المحشوه، وبعد كده طبقتها زي المنديل. تمام كده يا حبايبي، تمام كده اهوت. هسيبها بقى تتحمص من اليمه دي ومن اليمه التانية. وكمان رحت ايه اجيب بقى، شايفيني وانا واقفه، ايوه كنت بجيب بقى الطبق اللي هقدم فيه المضرب بتاع البيتزا. ايوه دي المضرب بتاع البيتزا، ولادي حابينه جدا. لما اجي اعمل كريب، اعمل شاورما، اعمل بيتزا، بقدم لهم فيه، بيبقوا مبسوطين جدا اكنهم قاعدين في مطعم او في بياكلوا حاجه يعني من بره. تمام كده. اللي ولادك محتاجينه او اللي انت عارفه ان ولادك بيفرحوا بيه، حاولي ان انت تسعديهم باقل شيء. السعاده يا جماعه مش بالحاجه اللي بتجيبيها، او بالحاجه اللي بتعمليها بحب، بتعمليها بحنان لاولادك، بتعمليها من جواكي وانت مبسوطه وراضيه، وعارفه ان انت بتعملي الحاجه دي بنفس راضيه. يعني احنا كأمهات بنبقى على قد ما احنا بنتعب ونشقى في قلب المطبخ او في قلب البيت طول النهار، بس بنعمل كده بحب وبرضا وبنبقى مبسوطين، وكل حاجة يعني بتبقى معانا بنفس راضية. المهم خلصنا الشاورما بتاعتنا وطلعنا البطاطس وقطعنا طماطم وخيار وكاتشب ومايونيز، وده كان شكل الغدا بتاعنا النهاردة. ويا رب الطريقة بتاعتنا تكون عجبتكم، ويا رب يكون الفيديو كمان نال اعجابكم. وطبعا ما تنسونيش بدعوة حلوة منكم من القلب، وكمان باللايك والشير وسبسكرايب للقناة، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس يوصلك اشعار بكل فيديو جديد. ومع السلامة.